يعني أنت ماذا مشيحي كما قلت عن نفسك. جميل، جميل. أخبرنا ماذا يوجد في النصرانية مميزا. رح أحكي لكم إياها باختصار، ما رح طول عليكم الفيديو. أول شيء هيدا الشخص بلا أخلاق، بلا إنسانية، وبلا تربية، صفر على شمال مثل ما بيقولوا بالعامية. تاني نقطة، عم بيتمسخر على الشخص يلي مش قادر يلفظ منيح الكلمات، يمكن عنده ضعف بالكلام أو شيء. تالت نقطة الأهم شيء، تعال خليني خبرك، اسمع كتير منيح يا بني آدم، عنا كل شيء بحياتنا مميز بكل بساطة وتواضع، لأنه إلهنا يسوع المسيح. حربنا نحن مش معك، مش مع الإنسان، مش مع اللحم والدم، نحن حربنا مع الشيطان يلي أنت فايت فيك ومغلغل فيك، ما عم بيتركك، الإبليس حواليك. نحن مش ضد حدا حبيبي، نحن ضد كل واحد ضد المسيح. مين هو ضد يسوع المسيح؟ هو الشيطان. نقطع السطر. خبرنا ربنا أوصانا، فتشوا الكتب تظنون فيها لكم حياة أبدية، هم يشهدوا لي. هيك بيخبرنا الرب. ما فيك أنت تفسرها بتفاسيرك الشيطانية. نحن مفتشين، نحن شايفين، صدقني، وعنا كل شيء مميز، لأنه الرب يسوع المسيح ما في غيره بيعطيك الخلاص والحياة الأبدية. كرمال هيك نحن مميزين حبيبي. عنا كتاب مقدس سماوي وحيد، كرمال هيك مميزين. عنا خلاص، عنا هالصليب المقدس اللي بيحمينا من كل شر، كرمال هيك مميزين. نعم، نتعمد بالروح القدس بكنيستنا، بيسكن فينا يسوع المسيح، كرمال هيك مميزين. ما عندك ياهن كل هول الاشياء المقدسة اللي عنا اياها. خليك بدينك، ما تجيب سيرة إيمان المسيحي كرمال ما تتبهدل. 100 مرة حكيتك بالموضوع. متابعيني بحبكن كتير، ما تتفرجوا عليه دغري، block وطلعوا من صفحته. كرمال هو عايش مع الشيطان، خلوه مع الشيطان، آخرته إلى الهلاك. إذا عندك شيء مميز، أنت عندك شيء مميز إنك آخرتك على الهلاك، ونحن آخرتنا بيوم القيامة نتوب عن أخطائنا وعن خطايانا ونكون مع الرب قريبين لحتى نستحق الخلاص والحياة الأبدية. كرمال هيك نحن مميزين. يلا روح من هون متابعيني وكل أصدقائي، بحبكن كتير. باسم الآب والابن روح القدس إله واحد آمين. بحبكن.